السلام عليكم طلبتنا الأعزاء. نستكمل موضوعنا عن الفوركيشن involvement اليوم ونتكلم عن التريتمنت. So the treatment of the advanced forms of periodontal disease can include several and variable procedures. In general, the objectives of these procedures يعني كل هاي procedures اللي ممكن تكون involved بالفوركيشن treatment واللي حنناقشها مثل الهيمي سكشن والتونل preparation. شنو الغاية منها؟ أهم شيء to control the plaque، لأن هو البلاك المسبب الأساسي بالديزيز، فأنا أحتاج إنه أسوي له complete control. فحنشوف إنه الobjective in general of the advanced surgical procedures for the treatment of the advanced forms of periodontal disease can include to obtain the visibility and access to the root surface for proper professional debridement. لأنه إحنا ما راح نفتح فلاب، ما راح نقدر نوصل لكافة الأسبكتس of the pathological tissue. يعني أنا ممكن أوصل إلى مرحلة خلص بعد ما يسمح لي النسيج إنه أوصل لكل النسيج المتضرر وأتخلص من عنده، لازم أفتح فلاب. عفوا. And to eliminate the pathologically deepened pockets and to establish a morphology in the dentogingival area that facilitate proper self-performed tooth cleaning. لازم تحط ببالك انه احنا لازم نمر بالمينتننس فيز مع البيشنت، فاذا ماكو مورفولوجي بالمنطقه تسمح انه البيشنت هو يحافظ على المنطقه النظيفه without plaque accumulation، ماكو اي تريتمنت تعتبر ناجحه بهالحاله. طيب الأوبجكتيفز الخاصة بالتريتمنت of the furcation هي elimination of the microbial plaque from the exposed surfaces and establishment of anatomy that of the affected surface that facilitate the proper self-performed plaque control. ليش نركز على ال self-performed plaque control الصحيح؟ لأنه يوميا هذا الشيء دا يتكرر، احنا عندنا البلاك يتجمع يوميا، فإذا البيشنت ما عنده اناتومي بالمنطقة يساعده انه يشيل البلاك اللي يتجمع بها يوميا بصورة صحيحة وكافية، معناها اني ما اقدر احصل منطقة خالية من المرض. نجي على الديجري 1 فوركيشن انفولفمنت. لاحظوا انه السكيلينج والروت بلانينج هو حيكون بكل انواع الفوركيشن، فاحنا هنذكرها باول مره، بس انتم تنتبهوا انه من تكتبون لازم تكتبون اول خطوه هي تكون السكيلينج والروت بلانينج بالتريتمنت. The scaling root planing means the removal of hard and soft bacterial deposits from the tooth and the root surface in order to simplify the self-performed plaque control measures. تمام؟ احنا كنا نعرف انه السكيلينج والروت بلانينج هي عبارة عن ان احنا نتخلص من كل البلاك الموجود بالمنطقة والكالكولاس اللي حيتكون نتيجة الكلاسيفيكيشن اوف بلاك، ونخلق منطقة تكون سهل السيطرة عليها من ناحية البلاك كنترول من قبل المريض نفسه. نجي هسه المصطلحات الجديدة. شنو يعني فوركيشن بلاستي اللي حنشوفه كلش هواية بالديجري 1 فوركيشن involvement. It means the therapeutic measure that is preferably used in the treatment of advanced degree 1 and initial degree 2 involvement. It includes the following procedure. هاي البروسيجر هي شلون واحد حيفتح الفلاب واللي وين حيوصل، هاي مطلوب من عندكم حفظها، ما مطلوبة، ولكن هي موجودة حتى تفهمون شنو يعني الفوركيشن بلاستي. It means reflection of mucoperiosteal flap يعني full thickness flap حتى نوصل للبون to obtain proper access to the intraradicular area, and then removal of the hard and soft bacterial deposits and the inflammatory soft tissue from the furcation يعني granulation tissue اللي صاحب المرض اللي موجود بالمنطقة أنت لازم ترفعه حتى تسمح للمنطقة يصير بها healing. Then odontoplasty, which means removal of tooth substance in the furcation area in order to widen a narrow entrance of the furca and reduce the horizontal depth of the involvement. بكل بساطة ممكن ببير نعدل الاناتومي اوف ذا توث بطريقة انه ما نخلي اكو اماكن تكون كلش نارو بحيث صعبة تتنظف وحنتوقع انه يتجمع بيها البلاك والبكتيريا بسهولة. And the osteoplasty, which means recontouring of bony defects in the furcation area حتى نخلق منطقة تكون سموث قدر الإمكان، يكون البون نعدله أيضا بون بير يكون خاص للبون، ومن نرجع نحط الفلاب على المنطقة ونسوي سوتشرينج يكون كل شيء ماخذ كونتور صحيح.
and finally repositioning and suturing of the flap. مثال عليها هذا الفكرة اللي تشوفوه انه اني ما اخلي منطقة تكون كل مرات حتى لو اني حتكون اكو عندي مناطق open اكثر، ولكن الغرض الاعظم من الموضوع انه اني اتخلص من البلاك accumulative area. Aim of the furcation plasty هي removal of all soft and hard material and establishing يعني hard material خاصة بالبكتيريا والبلاك and establish good area for the patient for in proper self-performed plaque control. زين عندنا سايد افكتس، يعني هو مو كل واحد يجي اني افتح فلاب وشويه اعدل بالتوث كانه انتهى الموضوع ببساطه، ممكن اكو سايد افكتس هنا. من ضمنها هايبر sensitivity in the area، ممكن يصير root surface care، يصير عندي exposure بالمنطقه احتمال and maybe we are losing more of the periodontal tissue، فبالتالي حيصير عندي more destruction. نجي على الديجري 2 فوركيشن بلاستي، ممكن استخدمه. قلنا شنو لازم تكتبون اول خطوه؟ اول خطوه لازم تكتبون سكيلينج وبولشينج. الخطوات اللي ممكن خلينا نقول الفاريبلز مال التريتمنت اللي ممكن استخدامها، ايضا الفوركيشن بلاستي بالنسبه للتانل بريباريشن والروت ريسكشن وهيمي سكشن والتوث اكستراكشن والجايدد تيشو ريجنريشن، هي ما تستخدم للديجري 1 ولكن ديجري 2 and 3. طيب نجي على التانل بريباريشن اللي هو هذا التانل، أنا دا أخلق كأنه فد نفق بين التو roots. tunnel preparation used in cases مثل ما ذكرنا فوق بالdegree 2 and 3 furcation involvement, and it involves surgical exposure of the entire furcation area with full mucoperiosteal flap and root surface scaled plane with bone recontouring in order to remove all the infected area in the bone and in the bottom of the pocket on both sides of the roots. So we need to perform odontoplasty and osteoplasty. Then left either exposed or covered by tissue. هل ممكن انه انا اعوف الفوركيشن اريا اكسبوز؟ مرات التشو ما يسمح لك غير انه تعوفها اكسبوز. طبعا هذا الشيء يعتمد القرار بدرجة عالية على المريض نفسه، هل هو حيقدر يحافظ على high levels of plaque control or not، لأنه عندي حتكون الهايبر sensitivity عالية وخطر الروت كيريز حيكون كلش عالي. This procedure can be applied mostly to the lower molar bifurcation لأنه أنا أقدر الأكسس إلها يكون أوضح وأسهل. زين شلون المريض يسيطر عليها؟ المفروض يستخدم السنجل تفتد براش او نقدر نذكر سبايرال براش حتى يقدر يدخلها بالتنل اريا مال فوركيشن، يحافظ على المنطقة free of plaque. This procedure ليش هي استخدامها يكون يفضل للlower molars؟ because we have short rooted trunks, wide separation angle تسمح لنا انه نسوي هيك tunnel and the long divergence between the roots. طيب now we have other procedure known as the root resection or separation and the tooth division or hemisection. شو يعني root separation؟ يعني sectioning of the root complex، يعني نقتطع من الروت complex and maintenance of all the roots. Now for root resection this procedure هي هاي البروسيجر، أقتطع الروت اللي يكون hopeless. It's the procedure of choice in cases of deep degree 2 and 3 involvement، يعني مو بالinitial أكيد. Includes removal of one or more roots from multi-rooted tooth in order to allow access for the furcation area for cleaning. After raising the flaps, sectioning can start in the affected furcation and the path can be planed or planned by passing a blunt probe through the space from the buccal to the palatal area. طبعا هاي البروسيجر مثل ما قلت لكم هي مو للحفظ ولكن حتى تطلعون عليها. The cut can be made with a tapered diamond burr and wide space should be made to elevate the root and take care not to remove too much substance from the tooth in order to be able to retain it. طبعا هاي الروت ريسكشن يقول لك انه مرات احنا عندنا بعض الروتس تكون متضررة او انه لازم نضحي بروت ونبقي تو in order to retain the tooth. طبعا للعلم هي هاي البروسيجرز اغلبها انقرضت حاليا لانه صارت عندنا خيارات الريجنريشن هواي افضل من عندها وما كانت هي خالية من المشاكل، ممكن انه تبقى المنطقة infected.
طيب نذكر ال tooth division. It's indicated for the extensive furcation involvement أيضا of lower molars where the bone loss around both roots is similar. هنا ما راح أقدر أختار يعني روت متضرر أكثر من غيره لأنه هو الضرر على الاثنين تقريبا نفس المساحة المتضررة. So in this procedure, the tooth is completely divided by extending a cut from the roof of the furcation through the crown and then raising the flaps. Each half of the root reshaped into a single rooted tooth. هنا كأنه أنت عندك مولر تسوي اثنين بريمولرز. زين، كل واحد أنت حتقطع المولر بالوسط، كل واحد اللي بقى عنده تسوي له ريشيبينج. طبعا بهالحالة أنت لازم اثنيناتهم تسوي لهم كراونز، ولازم يكونون هم متسواين اندو، ما هم حيكونون اكسبوز هالشكل. زين، فبحيث مرات تكون الكلفة مالته من حنحسبها أكثر على البيشنت أساسا مما يسوي له إمبلانت. فبعد ظهور الإمبلانت وظهور خيارات أفضل قمنا نستغني عن هاي الاكستنسيف بروسيجرز وممكن البين اللي يصير عنده. طيب نجي نذكر شنو الهيمي سكشن indicated for the furcation involvement أيضا للlower molars where there is extensive bone resorption around one of the roots. زين، هيمي سكشن يعني بالنصف تنقطعها. It must be ensured that adequate restoration of the remaining half of the crown is possible before embarking this procedure. يعني قبل ما أنا آخذ هيجي إجراء لازم أتأكد أوكي أنت قطعت نصه للتوث. طيب هل النصف الباقي هو healthy؟ هو يسوى انه انا اسوي له restorations؟ هو قادر انه يكون survival على مدى بعيد على سنوات اخرى حيكون يخدم المريض او لا؟ لانه ممكن احتمال الهيلينج ما راح يكون complete بهالحاله اذا كان هو اساسا الجزء الباقي حتى نحسب حساب الكاريز اللي موجوده به هل كان extensive or not. عندكم هنا نهايه شويه توضح لكم تاخذون فكره عن السكشننج اللي ممكن يصير. لاحظوا هنا كان عندنا مولر صار جزئين كأنه كل واحد بيهم صار بريمولر. هنا عندنا قطعنا جزء كامل، ممكن أحسب واحد أسوي له كراون ويكون يدخل ضمن بريدج. بهالطريقة هذه يقول لك إنه أنت حافظت على الروت اللي ما كان متضرر والسبيس اللي بقى يدخل ضمن بريدج وانتهى الموضوع. The root resection انتبهوا and hemisection should be proceeded by endodontic treatment for that root. يعني ما معقول أنا أجي أقتطع نص التوث وهو vital، ما يصير. لازم يكون endo treatment و adequate endo treatment. ولازم أيضا إنه أنا أحط ببالي من أقتطع التيث هذه يا هو اللي حيكون أسهل من ناحية الاندودونتيك تريتمنت. يعني مثلا ما أخذ الروت اللي كلش كيرفد، ما أبقى الروت اللي حيكون صعب إنه أنا أسوي بيه كومبليت سيلينج مثلا كيرفد كانالز عندي مشاكل بيه. لا، أختار الشيء اللي يكون مور ستريت فورورد على مود أبسط من الصيغة العلاجية للمريض. So هاي النقاط لازم نركز عليها. And selection of root to be retained يعني يا root اللي أحافظ عليه following the root separation. أنا مو دا أسوي root separation يعني أكو واحد حقطعه وأشيله وأكو واحد حيبقى. وبالهيمي سكشن أنا دا أقطعهم اثنيناتهم إن هم نفس الشيء الضرر اللي بيهم ومو كلش اكستنسيف وبقيهم اثنيناتهم. بس في حالة إذا اختاريت إنه أنا أبقي روت وأشيل روت أقلع روت، يا هو اللي أبقي هنا القرار مالتي حيعتمد على number of factors. So the amount of supporting tissue remaining around the various roots. يعني أنا ما معقولة إنه هم كلهم ما عندهم bone support وين دا أسوي هيك يعني أسوي الإكستراكشن أفضل. The stability of the individual roots ما بقي اللي بيها mobility واللي تعبانة. The root and root canal anatomy with respect to endodontic treatment مثل ما ذكرنا قبل شوية. The periapical condition of the roots يعني أنا أنظر لكل النواحي. The position of various teeth or roots in the alveolar process in relation to the adjacent and opposing teeth. هل إنه ينفعني إنه أنا إذا أستخدمه كabutment or not. The oral hygiene of the patient. The general health of the patient. يعني مو البيشنت يكون general health مالته unstable أو يكون كلش old age وأني حعرضه للsurgical procedure وياها endodontic procedure وأنا متأكد 100% من البروجنوسيس مالتها. And the neighboring teeth should be healthy. in cases هسه احنا كان كل ترى هاي الخيارات نقدر نقول هو المفضلة من ناحية إذا كان عندي lower molar. طيب إذا احنا نتكلم عن
other molars مثل الماكسيلاري. إذا نتكلم على premolars عندها furcation، حتكون خياراتنا مختلفة نوعا ما. First, in case for the furcation of first mandibular molars, if it is involved to extent which calls for root resection, it is usually easy to decide which root is preferred. If the amount of the remaining periodontium around the two roots is similar, it is preferred from the endodontic point of view to maintain the distal roots. هذا اللي قلنا عليه من ناحية الاندو. أني أفكر إذا أنا عندي التو روتس نفس المستوى مال الدامج موجود، أشيل الروت اللي يكون الاندودونتيك تريتمنت مالته مور كومبليكيتد، حبقي بهالحالة هذه الديستال روت. الديستال روت حيكون أقوى، وحيكون الاندودونتيك تريتمنت مالته أسهل. أتوقع 1 كانال حلقة بيه، أوكي، فحيكون أسهل ومور accessible. بالنسبة للروت resection of maxillary first premolar possible only in rare cases، لأنه الماكسيلاري بريمولارز الفوركيشن اريا تكون بعيدة، فأنا ما معقولة. أو بلس أنتوا تخيلوا يعني أنا إذا أريد أسوي سكشنينج أقتطع جزء من البريمولر، هو البريمولر ما حيتحمل إنه يبقى ريتين بالأريا، حيتعرض إلى موبيلتي، حيفقد جزء كبير، فما تطبق على البريمولرز. نيجي بالنسبة للcases of maxillary molars where we have furcation involvement cause for root resection, we can preserve two buccal roots or the palatal root with one of these two roots. The decision depends on كل الفاكتورز البقية. يعني أنت عندك هنا يا إما الميجو بكل أو الديستو بكل اثنيناتهم يبقون، أو البليتال أبقي. إذا كانت نفس الكمية من الضرر موجودة أبقي البليتال، لأنه قلنا هو حلقة بي سنجل، وممكن إنه أنا أعتمد عليها كأنه أنا دا أسوي لي بريمولار لاخ. ولكن إذا كان لا البليتال جدا متضرر وأنا ما أقدر أعتمد عليه وأبقيه ويحتاج extensive treatment، بينما كانوا البكال روتس أفضل، أكيد حبقي البكال روتس. طيب شو وقت يستدعي الموضوع؟ لا لازم أتدخل بإكستراكشن when the destruction of the periodontium has progressed to a level that no root can be preserved. إنه خلاص يعني أنا أشوف البيرودونشيوم تماما هو destructed، فماكو داعي بعد إنه أحاول بطرق بديلة، وإذا الموبيلتي جدا واضحة. And when the maintenance of the affected tooth will not improve the overall treatment. يعني ما معقولة هو مثلا أشوف كل التيث مالته involved periodontitis وأنا بس هالتوث هذا قاعدة أحاول بهالقد procedures، ماكو بوينت، وإلا كم توث أنا أضطر أسوي بنفس هاي البروسيجر، ما حتكون هاي العملية صحيحة. When treatment of the furcation involved tooth will not result in condition that can properly perform or apply for self-performed plaque control. يعني أنا ما معقول إنه حنسوي إحنا البروسيجر حتى نحافظ على ما تبقى من التوث ستراكشر، وبنفس الوقت المنطقة ما تساعد المريض نفسه إنه هو يؤدي البلاك كنترول الصحيح، وإلا حيرجع المرض خلال أسابيع بسيطة ما سوينا شيء. So the failure in the furcation therapy أهم أسبابها شنو؟ أول شيء رجعنا على البلاك، نقول قد البلاك مهم لأنه هو الجزء الأساسي بالمرض. inadequate plaque control، poor root resection technique ما كانت صحيحة من البداية، أو improper restoration، أو endodontic failure، وإحنا قلنا هاي ما نقدر نسويهم البروسيجرز إذا أنا ما عندي endodontic seal مضبوط، أو cracked roots، إحنا بدنا نسوي هذا الريسكشنينج ممكن أتوقع يصير عندي cracking أو root caries. هاي كلها أسباب جدا واردة إنه يصير عندي failure بالفوركيشن area. So the best prognosis of the furcation involvement treatment is obtained from the root resection and hemisection، بينما the least prognosis هو من tunnel preparation. كثير من الدراسات بعد ما تابعت المرضى بعد هاي العمليات شافت انه بحالات الروت ريسكشن والهيميسكشن، وممكن بعد ما استخدمناهم كاباتمنتس للبريدج او انه صارت covered as crowns كانوا more stable with less complications، بينما التنل preparation يعني كان أقل prognosis لأنه كلش صعب إنه نحافظ على المنطقة free of plaque because the patient cannot remove the plaque completely from the central part of the furca and will end up with pulp involvement. كلش واردة، يعني إحنا أساسا المنطقة مع furcation مفتوحة، ما نتوقع إنه حيصير بيها pulp involvement، كلش وارد. Now the other option include regeneration. regeneration يعني شنو؟ إنه يصير عندك growth of new tissue.
زين هذا الجروث اوف النيو تشو ما راح يجي من الفراغ، ولكن انا لازم احط مواد تحفز الخلايا انه يصير بيها ريجنريشن. فظهر عندي الجايدد تيشو ريجنريشن، ما يعرف بالجي تي ار، والبون جرافتنج. هنا أنا ما راح ادخل بالشرح مالته، لانه احنا ان شاء الله حناخذ موضوع كامل عن الجي تي ار والبون، ولكن يجب ذكره حتى تفهمون انه الاوبشنز الاحدث اللي استخدامها ممكن بالعلاج مال الفوركيشن. So for the periodontal surgical technique, not only we aim to eliminate the disease, but we can produce regeneration of the tissue because the tissue has already been destroyed by the disease. From these technique هي أهمها ال GTR والبون grafting. لازم يتصاحبون سوا، يعني ما أحط GTR without grafting without bone grafting بالحالات مال furcation involvement، إنه أنا عندي أساسا loss بالperiodontium. The GTR techniques have been successfully used to treat the class 2 furcation involvement, especially on the mandibular molars. But less favorable results have been reported in other types of the defects. The aim هنا of this procedure هو formation of a new connective tissue attachment that consists of the periodontal ligament embedded into the bone and cementum. يعني أنا دا أحصل periodontium healthy جديد. The alveolar bone and the cementum have good power of regeneration provided that the necessary and the correct cell type and signals are present. The same can be applied for the periodontal ligament, but for this to form a functional attachment of the collagen fibers must become enclosed by a newly formed bone on both surfaces, which requires the regeneration. In GTR technique, the barrier membrane is adapted. GTR هو عبارة عن membrane that can be adapted to the defect. هذا الممبرين اللي إن شاء الله قلنا حنشرحها في محاضرة خاصة، هو يسوي guidance to the fibroblast cells of the periodontal ligament to contact the root surface during healing. ما أريد الإبيثيليوم يوصل أول للمنطقة، أريد periodontal ligament fiber cells هي اللي توصل حتى تسوي لي الاتاتشمنت. وعندنا أنواع مختلفة من الممبرينز، قسم عندها يكون bioresorbable وقسم non-resorbable. هنا عندنا فد صورة توضح لك الممبرين اللي ممكن يستخدم للمنطقة حتى يوصل لي نوع الخلايا اللي أنا أحتاجها للريجنريشن. For bone substitution, the materials available can be from different sources. الجرافت تجي من مختلف المصادر. ممكن autogenous bone grafting which means it transformed from one position to the other within the same individual. يعني ممكن إنه أنا نفس البيشنت آخذ من الماكسيلاري tuberosity وأسوي bone grafting للمنطقة اللي محتاجة. أو allograft which means graft between genetically dissimilar members but they are from the same species. بهالحالة ممكن نستخدم الفريز درايد بون مثلا أو الديمينراليزد فريز درايد. بينما الزينوغرافت هي taken from another species تماما. والالوبلاستيك materials هي الماتيريالز المصنعة السينثيتيك أو the inorganic materials which are used as bone substitutes. The combination of GTR with using bone grafts has shown the best results over than using the technique alone. يعني أنا ما أتوقع أن GTR واحدة حيكون superior للGTR plus bone، اثنيناتهم سوا بينطوني أفضل النتائج. يعني في كيس هنا لاحظوا أولا لازم يكون المنطقة خالية من البلاك والكالكولاس، يعني ما أجي أفتح الفلاب والمنطقة بعدها inflamed وبعد الكالكولاس واضح والبلاك واضح، ما يصير. ونبدأ إحنا تدريجيا نسوي الاليفيشن، نسوي الاكسبوجر، نوصل المنطقة اللي نشوف انه هو البون ليفلز نازلة. من استخدم البون جرافت احتاج استخدم وياها الجي تي ار الممبرين في سبيل انه احصل complete closure. هنا طبعا suturing، هنا بعدين الستابيليتي. البون ما راح تشوفوا رأسا بون جيم بالاكس راي، اكيد نتوقع تمر فترة يعني نقدر نلاحظ فرق بالبون ليفلز. ان شاء الله خلص موضوعنا عن الجرافتس
وموضوعنا عن furcation involvement وما يخص محاضرة furcation involvement كلها تكون كاملة ضمن هذا الموضوع اللي ناقشناه على مدى أسبوعين.